السلام عليكم الغزالات، واش اخباركم؟ وليداتكم لاباس؟ نتمنى ان الجميع يكون بخير وعلى خير. سمحوا لي عطلت عليكم الفيديو. ها احنا تلاقينا ان شاء الله فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنوجدوا طبق اللي هو عادي، كنظن ان اي اسره مغربيه تتحضروا، غير هو غنعطيكم السر ديال التغميره كيفاش كتجي بحال ديال العراسات. اذا درت لنا جوج دجاجات ديال 2 كيلو ونص، هو اللي تيجي في التحمار. عندي هنا الربيع بقى ما قطعتوش، حامضه مصيره، جهد كركوبه ونص ديال الثومه، معلقه ديال السمن الحار، طامه الزعفران، سكينجبير، ملح ما غنديرهاش، حطاها الخرقوم معرق والابزار. نبداو على بركه الله. نجيب واحد الموس، نبدا بالربيع هو الاول، ندير هادي تحت ما تسخنيش. الربيع هنا ما درتش بزاف حيت ما كنبغيش يوسخ ليا المرقه، غنزيد مازال نديرو مخبط. هذا غير اللي غنرقد به الدجاج، المرقه ما كنديرش فيها الربيع كاع. الدجاج ما نطيبو حتى لغدا، لباس مرقد في الثلاجه حتى ان شاء الله غيطيب. الدجاج الا ما رقدتيش ما تيجيش زوين، ما كيجيش شارب العطريه، وحتى الصدر ديالو تيجي مشطن. قد ما رطبتيه كيجي الدجاج فتي وفي ساعه تيطيب، وقد ما دخل الفريغو وبقى فيه ما تيسحلش لك الدجاج. نصيحه اللي باغا دير الدجاج ولا عارضه على شي واحد، شري على تيساع تصل دخل الفريغو. انا ما شريتوش بكري، ولكن لانني مضطره فانا غسلته البارح ودخلته الصباح الفريغو كتكون وجله، عاود خرجته دابا في الليل. كنت غادي نرقدو، قلت غادي نفيق الصباح بكري مع 5 ونرقدو. بان لي تسبق، قلت علاش لا، حيدو عليا دابا النيت. من هيبه النيت شارب بات في العطريه ديالته باش يشرب. انا كنحاول نديرو رقيق باش ميبقاش باين ليا في الدجاج. باش هادشي الناس اللي كيديروا القضيه ديال كانوا كيديروها الناس ديال زمان، هاد العطريه اللي كانوا يرقدوا فيها الدجاج واللحم كانت كتدق في المهراز، صراحه كتجي خطيره. للاسف حنا هادشي ما حافظناش عليه. كانوا تيشدوا الربيع هكا رق كيف ما كنت دايره له انا، في المهراز مع الثومه مع شويه زيت العود، كلشي كيجي مدقوق في المهراز. ما كانوش كيديروها غير الدجاج، كيديروها لكلشي، حتى في اللحم وفي الحوت. صراحه سينفع. كاين دابا شي مهرزات غير ديال العود زوينين، يعني صلاحو يكونوا عندك هكا في الكوزينه. نجيب هاد البصيل نديرو فيه هادشي اللي غنخلطو باين لكم. ندير الربيع، صراحه ما كاينش محسن من يدك، هي اللي كتبرد القلب. خلي هادي حيت مازال نحتاجها في حامض مصير. ندوزو الثومه، هكا ندوزو بالخف. كاين واحد العصاره ديال الثومه دابا في صاغا، البنات اللي ما تعرفوا الصاغر كاينه في عين السبع، كاينه وحده في كازا، كاينه في عين السبع بالضبط حتى كازان، فيها شي حوايج اللي الهبال
ودابا في هذه برومو غزالين، سيرتو في هذوك لي بلاطو لي زاكسيسوار ديال بامبو، عرفتي داكشي واعر. فيها تاني اللي خارج دابا كونطونس، خارج الفخار بواحد الطريقه ما تيماجينوهاش. اللي ما شفتوش ما تقولوش هذا فخار. خارج في بريدات، في كويسات ديال الاتاي اللي كانوا زمان شحال هادي في القهاوي، رجعوا لهم في الفخار باللوينات. هذه الفرصه اللي باغي يتقدى نمشي لها دابا نيت. ندير نزيد هنا بقينا نلعب. الدجاج كيباتو وكيشكر السمن. ما حطيتش لكم زيت العود هنا، نسيتو. كندير شويه زيت العود بالتقيده، ولكن ملي تنبغي نقلي الدجاج ما تنقليش بالزيت، خليه غير في الماء، ما ديروش البصله. وياكم البنات تكونوا باغيين تقدوا شي حاجه باش تنصبوها وديروا فيها البصله، سواء دجاج سواء لحم. بصله انتهي. علاش؟ ملي كنديروا البصله كتخليو اللحم ولا الدجاج كيطلق داك الماء ديالو، غدلي كتلقاي كلشي ميه، كيطلق الماء ديالو وداك الدم اللي باقي فيه. حتى في الطياب ما كيجيش صالح، لوغو زاهو ما عندك ما تاكل فيه. دونك ما عندنيش ما ضايع. الشويه اللي هنا طامعين فيه. دونك الثومه حيدناها، ناخذ حيد هذا هنا، نقطع هاد الحامضه الحامض هذا نقصو البنات. اللي بغات ترقد الحامض، شفتوا داك الحامض بلدي راه موجود. كناخذ غير اللب ديالو، هادو ما كنضيعهمش. كنلوحو مع الدجاج اللي بيت مرقد كنخليه. هذا نتحجم كدي عندنا الحامض والسمن، وغنديروا الضامه ديال الزعفران. ما ديروش البنات الملح، وما تخافوش ما غاديش يجي مسوس، ما غاديش يجي باسل. جربوها وردوا لي الخبر. الدجاج ديجا مغسول بالملح. كاين دابا اللي كتذوق عنده كتلقى داكشي متسول، ولكن ملي كتجي لديك التغميره ما كتلقى ما تاكل. الملح بزاف بزاف اللي كيتصيدوا في هذه القضيه. ما ديروش الملح، ما خسرتو والو، وغير يجيكم بنين. انا ما عرفتش حتى اساسا. صافي الله فاهمه. وخلاص كاين اللي كيدير الهريسه حتى هي كتجي زوينه. انا ما عنديش هريسه، عندي ولكن ما عجبتنيش. ديك الهريسه اللي هي محمضه ما كاينش فيها داك. عندي الهريسه الاخرى ديال ستار، ولكن هذيك راه عندها واحد لوغو سبيسيال، الا درتها غادا تخسر ليا المذاق ديال الدجاج. والله خلينا في الحامض.
وغادي صافي نحيدو هاد العظيمات نزولوهم، نجيبو الطبسيل ديالنا صافي نزلو فيها الحامض ثم الربيع. صافي نديرو العطريه ديالنا دابا يا رب. بسم الله. معلقه ديال السكنجبير، عندنا هنا معلقه ديال الخرقوم بلدي ولا العرق، بزار ما نديروش سكنجبير، درنا شويه وافي بزار، معلقه ممسوحه كيف ما كنقولوا خو الطبله، شنو اللي باقي حيدو هادشي بقى طون الزعفران، صبغ يديا صباحا في الخدمه ولا نمشي نجيب ليكات من هنا راسي. الاخرى حتى هي ها هي. هنا البنات مشيت شويه زيت العود، ها هو هذه اللي درنا فيها الزيت باش نغسلوها، ندير فيها شويه الماء صافي باش نخلطو هادشي، نزيدو هنا معلقه ديال السمن. نتوما البنات راه شداتني الخبار باش نشد هادشي، غنخلطو هادشي مع بعضياتو، غير ندهنو به الدجاج ونقصحها هادي ترطب بشويه، كان عليا نحكها مصاليش غنبقى هكا بحال بارد دابا ولا كلشي كيجمد. ملي كتبغي ترقدي الدجاج ما تطويش الماء باش تخلطي فيه العطريه، خليها بحال البوماط باش تدخل مع الدجاج، خليها ثقيله نحضر شي حاجه هادشي. ما عندو سيدو عندو الهلا دابا بالهلي طريه له. شوفي شوفوا الاخرى حتى هي مازال دايره صح بغات نتاقم هادي هكاك صافي. نخلطو هاد العطريه مزيان باش تدخل في بعضياتها، نقدروا غطيوه ديروه في القمله اللي غيطيب فيها ولا شنو، طيب شي فيلم اليمونطير وداكشي باش ما يعطيش الريحه في الثلاجه.
ماشي الريحه، يعني الريحه ديال العطريه وداكشي كتبقى تدور في الثلاجه الا خليتو الحاجه ديالها. ما هو ما عندكمش تخافوا منه. كاين اللي كيصيبوا بحال ما هكا وتيرقدوا تيدخلوا الكونجيلاتور، الوقت اللي بغاتي يجبدوا تيطيبوا. اولا الوقت اللي بغيتي كتجبدي وكديريه في داك البلاستيك ديال الفران، راه كاين دابا موجود، وتدخليه نيشان الفران ديالك. ما عادش لكم ثاني كيجي حاجه اخرى. صافي نبداو ناخذ شي وحده في هذا، ما باقي يزلق. وندهنو حنا غير بالسياسه، غير بالمهل شغل. ندهنو من الفوق، ندخل العطريه لداخل. اهم بلاصه خاصها تدخل ليها العطريه هي بين الجلده واللحم. هكاك ها هما البلايص اللي كنهضر عليهم. هنا الفخاد، هنا جهه الصدر باش كيتشتا، سمعتوها بحال ما هكا من الفوق وكتمشي معاه، هي كتمشي. هادي محليتهاش، غنرقدو كامل هكا حتى نجيو ان شاء الله نبغي نطيبو. عاد غادا نربط ليه الرجيلات ونخليه دابا مرتاح. صافي نديه نحطو في الطنجره ديالو، نجيبو صديق من الاخر. جاتو اعاقه هذا. هكا مزيان. نفس القضيه هذه غير العطريه ديال الدجاج. ملي غادي نصبو غنصبو العطريه مع البصله، يعني ماشي ديرو تكيسو تحنوش، عطيو حقو في العطريه. شتي نصبع في الوصل، ها هو صافي. انا غنكمل بحال ما هكا، نديرو في الطنجره نوريكم. نرجع نكمل ليش غنحصلو. الدجاج من بعد ما ترقد هو هذا. صافي نزيد عليه هاد الحويمطات، شوط الحامض. صافي وغنسد عليه ان شاء الله حتى غدا ان شاء الله نكملو الطياب. الناس رجعنا نكملو الفيديو. غنشعل بعدا الطنجره. هنا حيت الدجاج من الطنجره، جمعت له غير رجيلاتو هكا بواحد الخويط. نوريكم شنو غنديرو. هنا قطعت 2 بصلات كبارين شلطتهم، نديرهم
ما ندير لا زيت لا والو. صافي نخلي البصله هكا ندير نفرشها لتحت هنا. غادا نجيبو الدجاج ديالنا نحطوه على الصدر ديالو. قشيوشات غنخليوهم حتى نزيدهم غير في الجناب، غير يشربوا الاقامه وكلشي. مبغاش نديرهم لتحت باش يخليو الدجاج يشد اللون ديالو. صافي ما زدت حتى شي حاجه، كيف ما حطيته البارح هو هذا غنحطو على الصدر ديالو بحال ما هكا. نخالفهم باش يجيوني بحال ما كطيح. صافي نخليوه يتقلى مزيان. نكملوا معكم. غنديروا شويه على الصدر، نعاود نقلبوا ثاني على الجناب ديالو حتى يتقلى ليا مزيان. هنا البنات حيت الدجاج ديالي غندخلو الفران. درت له هنا بابي كويسون، درت هنا 2 ورقات مضوبلين. هنا خديت سمينه، ضامه الزعفران، شويه القزبر ومعدنوس. غندهن بهم الدجاجه وندخلهم اون بوماد، ندخلهم الفران. صافي هادي بلات عندنا هكا اون بوماد تخلط كلشي. غندهن بها بحال ما هكا. الماده الدهنيه مزيانه لانها هي اللي كتخلي داك الصدر يجي فتي، ولا دونتو اللي كان ماشي غير الصدر كلشي كيجي فتي. نقصهم بدا تيشد. صافي غندهنو ندخلو الفران. بهذا الشكل نغلفو في بابي الومنيوم. بقاو معايا. صافي هما هادو من بعد ما درناهم في البابي كويسون عاودنا غلفناهم بابي الومنيوم. دابا غندخلوهم الفران يكملوا الطياب ديالهم. من بعد ما زولنا الدجاج هنايا رميت دوك القشيوشات ديال الدجاج، غنخليوهم حتى البصله تطيح وهما تا هما تيطيبوا. الكبده غنزيدها في الاخر لان حالها سهل في الطياب. بقاو معايا باش تشوفوا المكون الاساسي اللي كنضيفوه وتنحصلوا على واحد المريقه اللي خاطره. هذا هو السر اللي غتشوفوا معايا هذا النهار ان شاء الله. هنا المريقه ديالنا ها هي، زدنا الكبيده. صافي غنزيد هادي خليتها حتى الاخر باش تحيد ليا غير الزفوريه ديال الكبده. صافي ملي نبغي نحط غنحيدها. ما هنا خلاص راه كاين الثومه كاين كلشي، باقي ما زدناش العنصر اللي قلت لكم عليه. تسبك لي هادي الفرقه ديالنا ها هي وجدات. دابا اشنو غنزيدو عليها؟ وهذا الخل. كنزيدو جهد واحد معلقه كبيره ديال الخل، وغتشوفوا كيفاش غتجي المريقه ديالنا. صافي كتبقاو تحركوا فيها بمغرف ديال العود حتى كتعقد وغدير الخيط. جربوا هذه القضيه غتشوفوا كيفاش غتجيكم. دابا زدنا الخل، غنزيدو دابا الزيتون والصول. صافي الطبق ديالنا وصل النهايه ديالو. فدابا نكمل ان شاء الله ونحط لكم الطبق النهائي تشوفوا كيف جا.